السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناة أستاذ أيمن ماتبورتوس. كيف العادة تنساش تعمل أبوني في الشان باش كي نعمل فيديو جديد يوصلكم به. الفيديو متاع اليوم موجه لجماعة تروازيام اني، تروازيام سيونس مات، تروازيام تكنيك، تروازيام انفو. المهم تقراو حاجة مهمة على الاخر، بارتي امبورطونت على الاخر، ايتود دو فونكسيون. باهي نقراو، نقدم لكم روحي أيمن وسلاتي بروف دو مات. نقراو ليكزارسيس مع بعضنا. تنساش كيف العادة حط الكيد في وذنك وابعد عن الناس الدايرة بيك باش تفهم الكوريكسيون. On considère la fonction f définie sur R privé de moins 2 par f de x égale x puissance 2 plus 3x plus 3 sur x plus 2. On appelle C la courbe représentative dans un repère OIJ. Déterminer le réel A, B et C tel que f de x égale à x plus b sur x plus 2. Bon. Déterminer les réels a, b et c tel que f de x est égal à a fois x plus b plus c sur x plus 2. هنا par identification معناتها باش نوحد المقامات ومن بعد par identification اللاصق في الاكس كاري هو 1، الكوفيسيون دو اكس يلزم يكون 3 والكونستانت هي 3. معناتها هنا اكس بلس بي باش نضربها الفوق واللوطة فا اكس بلس 2 معناتها باش نوحد المقامات. بالطبيعة نخدم في الار بريفي دو موان 2. بون نبدا. كيلك سوا اكس appartient à R privé de moins 2, on a f de x égale ax plus b plus c sur x plus 2. ax plus b هوني وحدها عبارة sur 1 باش نضرب الفوق واللوطة فا x plus 2 donc ax plus b fois x plus 2 divisé par 1 fois x plus 2 اللي هي x plus 2 plus c sur x plus 2 égale ax fois x هي ax carré ax fois 2 2ax plus bx plus 2b عندهم نفس المقام en même dénominateur نجم نحط plus c وهذا الكل divisé par x plus 2. بون هنا ركزوا معايا x كاري فشني مضروبة كان في ال a ما فماش x كاري أخرى دونك ax كاري تو باش تخرجوا ال x en facteur x fois المرة الأولى مضروبة في ال 2a والمرة الثانية مضروبة في ال b plus la constante 2b plus c كالعادة divisé par x plus 2. كنحط لكم ال f de x f de x هاي ال f de x x carré plus 3x plus 3 sur x plus 2. باهي الكستيون قال لي ديتيرميني لو ريال a b et c tel que f de x égale à x plus b plus c sur x plus 2 مع العلم انه f de x هي بالطبيعة يلزم هال ax plus b plus c sur x plus 2 لازم نوحد المقامات باش نلقى حاجة على حاجة كيف هيك ومن بعد نعملو بار ايدونتيفيكاسيون معناتها يلزم تخرج الاكس كاري اون فاكتور ديما هاك تخرج لي زيكس اون فاكتور ولي كونستانت تخليهم هاي تخرج اكس كاري اون فاكتور مضروبة كان في الأ
x مضروبة في دو a plus b plus la constante de b plus c. تو par identification اللصق في الاكس كاري 1 اللصق في الاكس 3 donc b plus 2a هي 3 والconstante de b plus c هي 3 باش نكتب par identification. comme tu veux تنجم تقول au lieu par identification تقول il suffit d'identifier les coefficients de chaque monombre. Bon, par identification. Le A هو 1 le B plus de A اللصق في ال X B plus de A اللصق في ال X هو 3 B plus de A 3 الكونستانت 3 اللي هي لهنا كونستانت هذه 2B plus C ب équivaut ال A1 نعوض لهنا ال A بال 1 تولي B plus 2 égale 3 bon A1 ال A1 donc B plus 2 fois 1 اللي هي 2 égale à 3 2B plus C égale à 3 قلنا ال A1 ال B plus 2 3 معناتها ال B1 3 moins 2 ال B1 donc 2 plus C 3 وهكا ال A1 وال B1 وال C1 ال A1 ال B1 وال C1 واضح ال C ال F ما AX plus B plus C sur X plus 2 donc ال F de X égale AX plus B plus C sur X plus 2 تعوض ال A بال 1 donc A fois X 1 fois X X plus B plus 1 C اللي هي 1 sur X plus 2 وهكا ال F متاعنا به هذه هي comment déterminer ال A و ال B و C par identification به calculer السؤال اللي بعده calculer la dérivée de F étudier les variations de F dresser le tableau de variation de F بالله ملاحظ ينجم في بقعة الجملة هذه الكل يقول لك دريسي لو تابلو دو فارياسيون دو اف دونك تولي تعمل الاف بريم و tu vas étudier لو فارياسيون دو اف كي يقول لي دريسي لو تابلو دو فارياسيون دو اف يلزمك تعمل اف بريم ومن بعد ما تعمل اف بريم tu vas étudier لو سينيو دو اف كي تجيك كلمة étudier لو فارياسيون و دريسي لو تابلو دو فارياسيون اعملو الاف بريم اعمل الديريفي ومن بعد شوف السينيو دو اف بريم كان الاف بريم بوزيتيف راهي الاف كرواسونت كان الاف بريم نيجاتيف راهي الاف دي كرواسون واضح نمشيو نعملو الديريفي دو اف قبل كل شيء باش نعمل لكم رابيل على الديريفي رابيل صغير كومون كالكولي لا ديريفي اف بريم به اول ملاحظة لا ديريفي دو اكس بيسونس ان هي ان فوا اكس بيسونس ان موان 1 اكزامبل الاكزامبل الاول قدام البريم نقصد بها الديريفي مثل ديريفي دو اكس على بيسونس 5 5 تهبط اللوطة وديما الديريفي تطيح في الدقري تطيح بواحد نقص واحد كانت واضح باهي مثال كتجيك هك تقول لي يا مسيو كتجيني لاصقة فيها حاجة مثل موان 2 فوا اكس بيسونس 6 الديريفي متاعها السيس تهبط اللوطة وتضرب في إلا 2 دونك موان 12 اكس وتنقص واحد كالعادة بيسونس 5 باهي لا ديريفي دو 1 sur x c'est moins 1 sur x carré.
تبداش عندك حتى هكا مثال ال4 على إكس، نحب نعمل الدريفي متاعها، ريتك الموانكات ميهمكش فيها معناتها خرجها باش تبقى عبارة موانكات فوالا ديريفي دو 1 sur x. ديريفي دو 1 sur x موان 1 sur x كاري فوا موان 4 تولي 4 sur x كاري، فهمتوني ولا؟ معناتها لا ديريفي دو ألفا اف حبيت نقولك تبدا عندك ألفا اف بري هي ألفا فوا اف بري، معناتها الكونستانت ديما كيف لهنا الموان 2 ضربت في ديريفي دو اكس بيسون 6، مثال لهنا انسى الموان 2 ديريفي دو اكس بيسون 6 هي 6 اكس بيسون 5 تضرب في الموان 2 تلقى موان 12. واضح؟ باهي لا علينا. لا ديريفي دو راسين دو اكس هي 1 sur 2 racine de x. باهي نمشيو لي u et v de fonction bon avec v différent de 0. Bon 1 sur v, v non nul. La dérivée de 1 sur v هي moins v prime sur v au carré. ساعات تجيهم هكا ويخدموا بهذي، هذيك تجيك الفوق كونستانت 1 sur v وإلا حتى معاها ألفا، مثال ألفا 6 مثال إلا 7 دونك فوا موان 7 لنا، فهمتوني ولا؟ عبارة موان 7 فوا لا ديريفي دو 1 sur v تولي 7 v بريم sur v au carré، معناتها ضربتها في الموان 7 ضربتها في الديريفي دو 1 sur v. واضح؟ خدمت بهذي. كي تبدا عندي الديريفي دو u sur v هذه قاعدة هي u بريم v احفظوها moins v prime u divisé par v au carré. La dérivée de u fois v هي u prime v plus v prime u. واضح؟ la dérivée de u plus v هي u prime plus v prime. فما حاجة نسيتها كي la dérivée de x dérivée de x هكا désolé la dérivée de x égale à 1. كان جات عندي la dérivée de ax الأ تتضرب في dérivée de x dérivée de x 1 fois a. واضح؟ هذا الرابيل على الديريفي إنشاء تكونوا فهمتوني. باهي كيما قلت لكم طلب منا الديريفي دو اف بريم. باهي كيما تلاحظوا اف بريم هي u بلس في، هاك القاعدة كتبتها لكم لا ديريفي دو u بلس في هي u بريم بلس في بريم دونك x بلس 1 بري بلس لا ديريفي دو 1 sur x بلس 2. البريم نقصد بها الديريفي بريم. باهي ايجال dérivé de x1 dérivé de 1 0 زايد نكتبها بلس dérivé de 1 sur x plus 2 هي باش تخدم بالقاعدة هذه لا dérivé de 1 sur u واللي هي moins u prime sur u au carré. ال u هو x plus 2 معناتها moins x plus 2 prime entre parenthèses divisé par x plus 2 au carré égale 1 الموان هذه نهبطها اللوط dérivé de x 1 2 0 donc 1 sur x plus 2 au carré. هذه ال f prime. اما انا هو قال لي étudier les variations de f donc il faut étudier le signe de f prime. هذه compliqué شوية donc pour étudier le signe de f prime de x il faut factoriser هذا الكل معناتها هذه il faut rendre au même dénominateur ومن بعد نعمل تفكيك. واضح؟
يلزمني نعمل السينيو دو اف بريم. الان نجم نكتبو اكس بلس دو كاري. الان اكس بلس دو كاري سور اكس بلس دو كاري، دونك ميم دينوميناتور نحط موان ان سور اكس بلس دو كاري. فهمتوني شنو عملت؟ وحتى المقامات الواحد هو عبارة واحد على واحد، يعني نكتب فيها لهنا واحد. ضربت الفوق واللوطة في الاكس بلس دو كاري، اكس بلس دو كاري سور اكس بلس دو كاري موان ان سور اكس بلس دو كاري، ولات اكس بلس دو كاري موان ان نفس المقام اللي هو اكس بلس دو كاري، وهذه ما موان ان الان نجم نكتبها او كاري. هذه عبارة ا قد اثنين الا ب قد اثنين، هيك بالاحمر باش نكتبها هيك لهنا، عبارة ا قد اثنين الا ب قد اثنين. الأ هي إكس بلس دو، هذه هي الأ، والبي هي أ اللي هي أ موان بي فوا أ بلس بي. واضح؟ دونك إيكال أ موان بي معناتها إكس بلس دو موان أن، إكس بلس دو موان أن اللي هي إكس بلس أن فوا أ بلس بي إكس بلس دو بلس موان أن اللي هي إكس بلس دو موان أن اللي هي إكس بلس أن. أنا عملت أ موان بي تو فوا أ بلس بي فوا إكس بلس تروا. فهمت؟ عملت a moins b x plus 2 moins 1 اللي هي x plus 1 فوا a plus b فوا x plus 2 plus 1 اللي هي x plus 3. فهمت بالقاعدة هذه؟ ال b1 وال a x plus 2. Donc x plus 1 fois x plus 3 divisé par x plus 1 à x plus 2 au carré. Ben x plus 2 au carré toujours positif. واضح؟ Le dénominateur étant carré, donc il est toujours positif. Donc f' a le même signe que le numérateur. اللي هي x plus 1 fois x plus 3. واضح؟ المقام ديما موجب. نعاود لكم، قال لي احسب اف بي، قال لي كالكولي اف بريم، وريتكم كيفاش نحسب الاف بريم. بعد قال لي ايتيدي لي فارياسيون، بور ايتيدي لي فارياسيون يلزم تعرف تعمل السينيو دو اف بريم. il faut étudier le signe de f بريم، تشوف وقتاش موجب وقتاش سالب. هذه ما نجمش نخرج بها السينيو دو اف بريم، دونك il faut فاكتوريزي هذا الكل. دونك وحتى المقامات هاني فككت نلقى حاجة في حاجة على حاجة. هذا ديما بوزيتيف. Puisque هو ديما بوزيتيف دونك لو سيني دو اف بريم اي سلوي دو اكس بلس 1 اي اكس بلس 3 اللي هو يسنيلو في الموان 3 والموان 1. واضح؟ واللي هو ديجا روماركون انه النيميراتور هو ترينوم دي سيكوند ديجري كي سنيل او موان 1 اي موان 3 معناتها يولي صفر في الموان 1 والال 3. باهي معناتها باش تعمل السين نتاع هذا باهي. انا عملت لكم هكا باش لا الاغلبيه نتاع التلامذه تفهم، اما راهي فما ميثود قصيره على الاخر. x plus 1 fois x plus 3 c'est un trinôme de second degré direct يسني لي في الموان 3 ولا موان 1 في الوسط تحط السين دو موان ا نيجاتيف اتسيتيرا، والاكس بلس 2 كاري ديما بوزيتيف معناتها يكفي نلعب على الفوقاني. انا عملت هكا باش تفهموني اكثر، انا كنت نجم نعملها ديريكت معناتها. واضح؟ بون هذه الاف بري باش نعمل العلامة نتاعها، هاني فككت هذه واحد وهذه واحد وهذه واحد. هذه بوزيتيف خاطرها قد 2 سي ان كاري. باهي ردوا بالكم الدومين هو ار بريفي دو موان 2. ريت سي تي فا étudier le sens de variation autrement باش تعمل سي تي فا دريسي لو تابلو دو فارياسيون والدومين ار بريفي دو موان 2 تحطوا الموان 2 وتحط عليه دو بار. واضح؟ خاطر الموان 2 سي اون فالور انترديت. واضح؟ ردوا بالكم كان جات ار بريفي دو موان 5 تحط موان 5 هوني وتحط دو بار. ردوا بالكم تحط خاطر ار بريفي دو موان 2 تحطوا في التابلو دو فارياسيون حسب ما تلاحظوا. باش نعمل السيني دو اف بريم، اف بريم اللي هي اكس بلس 3 فوا اكس بلس 1 سير اكس بلس 2 كاري. اكس بلس 3 تصني لي في الموان 3 ديما هوني، ديما على يدك اليمين
de même signe que le coefficient de x. Le coefficient de x 1 positif. Donc on est positif. هنا عكسه نيجاتيف. كيف علي هو كزيرو يسمي لي في الموان 1 x بلس 1 ديما على يد اليمين العلامة متاعو كيف الكوفيسيون دو x 1 اللي هو بوزيتيف. دونك تحط بوزيتيف هنا نيجاتيف نيجاتيف نيجاتيف. الاف بريم هذا في هذا على هذا إلا في ال مع على مع في ال إلا على مع في ال إلا على مع في مع كما قلت لكم بك كنا نجمو نعملوها ديريكت. باهي تو سونس دو فارياسيون هنا كرواسون خاطر الاف بريم بوزيتيف. هنا دي كرواسون وهنا كرواسون. واضح؟ باهي هنا باش تعمل الليميت في الموان لانفيني دو اف دو اكس. نورمالمون فيت حد هنا باش تعمل ليميت في الموان لانفيني دو اف دو اكس. هذه هي الليميت في الموان لانفيني دو اف دو اكس. بون ابقاو معايا. بون كما قلت لكم نرجع للتابلو لهنا اف دو اكس. هذه اف دو اكس هكا ولا باش تعرف هذه تعمل الليميت في الموان لانفيني دو اف دو اكس. نرجع كعمل الليميت في الموان لانفيني دو اف اللي هي اكس كاري بلس 3 اكس بلس 3 sur x plus 2. Bon. La limite lorsque x tend vers l'infini d'une fonction rationnelle est égale à la limite lorsque x tend vers l'infini de ce quotient de plus haut degré. معناك هو ناكل plus haut degré الفوق واللوطة الاكس كاري والاكس تبقى لي اكس خاطر اكس كاري هي اكس فوا اكس. فهمتوني؟ تقعد كان اكس اللي هي موان لانفيني. كيف البلس لانفيني بيجيك بلس لانفيني. واضح؟ دونك هوني موان لانفيني وهوني بلس لانفيني. باهي هذايا الموان دو موان هاوك اغوش هذا ادروات الموان دو بلس. بون لهنا جيست باش تعملو اف دو موان 3 هايك اف دو موان 3 هايك اف دو موان 3 كي باش تحسبوها باش تلقاو موان 3 ولهنا باش تعملو اف دو موان زان هايك اف دو موان زان اف دو موان زان كي باش تحسبوها باش تلقاو باهي مازال الليميت ريت في الموان دو ماهياش ديفيني ديجا هما دو بار اكيد بيجيك لانفيني يا بلس لانفيني موان لانفيني مادام هي هابطة دونك اكيد موان لانفيني هابطة الموان لانفيني لهنا هابطة منه دونك هذا بلس لانفيني. اما انا عملت الليميت في الموان دو بلس ابقى معي هاوك الليميت في الموان دو بلس ادروات موان دو او كاري 4 4 موان 6 موان دو بلس 3 1 فوق 1 واللوطة 0. اما نخلي اكس بلس 2 نقول ليميت في الموان دو بلس موان دو بلس بلس 2 فما برشا يدخلوا بعضها موان دو بلس بلس 2 هي 0 بلس لا محالة. ما فما اللي يخلط يقولك نجم يكون 0 موان هاي لاستيوس تكتب اكس بلس 2 تولي 0 في الموان 2 هكا ولا. انا نحب نعرف اكس بلس 2 0 بلس ولا 0 موان في الموان 2 بلس. هايك في الموان 2 بلس عندي بلس دونك 0 بلس لخاطر عملت تابلو دو سيني دو اكس بلس 2 خاطر هنا 0 بلس بوزيتيف في الموان 2 بلس 0 بلس. واضح؟ كان جيت في الموان 2 موان هاي في الموان 2 موان راهي 0 موان. واضح؟ هايك نيجاتيف مع تعمل تابلو دو سين دو اكس بلس 2 موان 2 بلس 0 بلس موان 2 موان 0 موان دونك بلس لانفيني في الموان 2 بلس لانفيني هايك في الموان 2 بلس هايك بلس لانفيني في الموان 2 بلس لانفيني في الموان 2 موان لانفيني.
توك عملنا الليميت في الموان دو ميسالش رومارك من عندي مش موجودة في الاكزرسيس. معناتها اكس ايكال موان دو نجم نقول اكس ايكال موان دو اسيمبتوت فيرتيكال. نقصد به اسيمبتوت هذه فيرتيكال. واضح؟ خاطر كعملت الليميت في الموان دو نلقى لانفيني. دونك x égale moins 2 asymptote verticale. كان عملت الليميت في 5 تلقى لانفيني x égale 5 asymptote verticale. ملاحظة ينجم يقول لي montrer que y égale à x plus 1 puisque limite في l'infini de f هو l'infini يبقى. باش يقول لك مثال montrer que y égale à x plus 1 asymptote oblique à la courbe de f au voisinage de plus l'infini وإلا moins l'infini. ينجم يقول لك montrer que y égale à x plus 1 asymptote oblique à la courbe de f au voisinage de plus l'infini وإلا moins l'infini. solution سهل على الاخر. تعمل الليميت مثال voisinage de plus l'infini تعمل الليميت في plus l'infini de f de x مش ما نقولوش moins y نردو بالكم moins هذا x plus 1 égal f de x كان تتذكر x plus 1 plus 1 sur x plus 2. معناتها limite en plus l'infini de x plus 1 plus 1 sur x plus 2 moins هذا كل x plus 1 x plus 1 منه يتنحى 1 sur l'infini زي رو خاطر باش يبقى 1 sur x plus 2 limite في l'infini de 1 sur x plus 2 هو 0. ainsi y égale x plus 1 asymptote oblique à la courbe de f au voisinage de l'infini. واضح؟ الكستيون الاخر montrer que i moins 2 moins 1 est le centre de symétrie de C. Le centre de symétrie de C. Montrer que le point i moins 2 moins 1 est le centre de symétrie de C. Bon كما تراو معايا IAB centre de symétrie de la courbe de f, IAB centre de symétrie de la courbe de f. Si on a la condition à Rome, x appartient au domaine de f, de a moins x qui fait le domaine de f, et f de 2a moins x plus f de x égale 2 fois b. معناتها جمرها 3 حول x في الدومين 2a moins x في الدومين تكتبهم راهو هذوما تكتبهم. et f de 2a moins x plus f de x égale à 2b. f de 2a moins x 2 fois a هيكل a moins x plus f de x لازمك تلقى 2b. هذه b ب هذه b. ب 1 2 3. بون احنا الاي موان 2 موان 1 نحب نبينها سونتر دو سيمتري دو سي. اول حاجه في البريون هذه 2 ا موان اكس هي 2 fois moins 2 moins 4 moins x. Bon, x appartient à R privé de moins 2, alors moins 4 moins x appartient à R privé de moins 2. Voilà, le domaine de f, R privé de moins 2, donc symétrique par rapport à moins 2. Donc, x, R privé de moins 2, moins 4 moins x appartient à R privé de moins 2. Voilà. تو كتبت هذوما هيك x في الدومين 2a moins x اللي هي moins 4 moins x في الدومين هذا الدومين. تو باش نعمل f de 2a moins x plus f de x. f de moins 4 moins x plus f de x. هاي ال f هي x plus 1 plus 1 sur x plus 2. f de moins 4 moins x تعوض ال x ب moins 4 moins x. هايك ال x هذيا تعوضها ب moins 4 moins x. هايك x plus 1 mais f de moins 4 moins x معناتها moins 4 moins x plus 1. Plus 1 sur x plus 2. X est moins 4 moins x. Moins 4 moins x plus 2. Avec plus 2 زدتها في الآخر زعما نسيت. Plus 2. Plus f de x. Plus f de x avec f في الآخر 1 plus 1 sur x plus 2. Moins 4 moins x plus 1. Bon, moins 4 plus 2 هذه. بالله هذه باش نقدر منها. عندك 1 sur moins 4 moins x plus 2. Moins 4 plus 2 هي moins 2. معناتها 1 sur moins 2 moins x. عبارة ضربت في الموانزان الفوق واللوت تولي 1 تولي moins 1 sur 2 plus x.
عبارة ال عبارة ال وحطينا أقواس، هادي تولي مع والإلا طلعتها الفوق تولي موان ان سور دو بلس إكس هايك، ان سور موان كات موان إكس بلس دو ولات موان ان سور إكس بلس دو بلس إكس بلس ان بلس ان سور إكس بلس دو، بون إكس موان إكس تتنحى، موان ان سور إكس بلس دو ان سور إكس بلس دو يتنحى، واحد وواحد اثنين إلا أربعة إلا اثنين، قلت يلزم اف دو دو ا موان إكس بلس اف دو إكس دو بي هايك إلا اثنين اللي هي اثنين في البي هاي البي إلا واحد. هاكا عملت كيما طبقت لنا إكس في الدومين دو ا موان إكس في الدومين وعملت اف دو دو ا موان إكس بلس اف دو إكس نلقى دو بي، دونك إي موان دو موان ان سنتر دو سيمتري دو لا كورب دو اف. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، رحمولي على الوالد، إن شاء الله نلقى في لي كومنتير برشا ترحيم على بابا، الله يرحمه وينعم. إلى اللقاء في حصة قادمة.